لكل المحتارين هيعملوا على الغدا ايه الفيديو ده علشانكم. هنعمل صينية خضار بالكفتة طعمها فعلا في منتهى الجمال. في الاول معايا تشكيلة الخضار على حسب المتوفر براحتكم خالص. انا استخدمت حبة من الطماطم والبصل والكوسة والجزر وكمان البطاطس. الخضار المتوفر عندكم براحتكم خالص. على جنب معايا 4 فصوص من الثوم، والتوابل كانت عبارة عن نص معلقة صغيرة من الكركم والملح وكمان الكمون والكزبرة وكمان فلفل اسود. وتشكيلة التوابل بتاعتكم براحتكم خالص زي ما تحبوا. ضفت عليهم معلقة كبيرة من زيت الزيتون ونزلت فنجان صغير من المية. انا زودت مية علشان عايزة الخضار بتاعنا في الاخر يكون فيه شوية من الصوص، ما يكونش ناشف قوي. نزلت بالدريسنج على الخضار وقلبتهم مع بعض كويس جدا. عايزه اقول لكم ان في الطاجن ده الخضار بيتاكل قبل الكفته من جماله، فعلا بيبقى حلو قوي. غطيت الطاجن ودخلته فرن مشغلاه على درجه حراره 200 على الرف اللي في النص، ياخد حوالي 20 دقيقه. عايزه الخضار يكون مستوي نص تسويه قبل ما ازود عليه الكفته. للكفتة حضرت ربع كيلو من اللحمة المفرومة، ضفت عليه معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من الجنزبيل البودر، وكمان رشة حبهان، معلقة صغيرة من الملح. زودت كمان بصلاية مبشورة لكن كنت مصفية المية بتاعتها، وابتديت أتبلهم مع بعض وأعجنهم مع بعض كويس جدا بالشكل ده. وبعد ما عجنت الكفتة كويس جدا ابتديت أشكلها كرات صغيرة، يعني يدوب على قد حجم الخضار كده. طيب، انا ليه ما دخلتش الكفتة من البداية مع طاجن الخضار؟ انا كنت عايزة الخضار مستوي كويس، فتقريبا هياخد حوالي 40 دقيقة. والكفتة بالحجم ده لو دخلت فرن متسخن كويس جدا فيدوب هتاخد لها حوالي 20 دقيقة علشان ما تكونش معانا ناشفة. فانا دخلت الخضار اخد 20 دقيقة، كنت مغطية الطاجن، بعد كده رصيت الكفتة ودخلته كمان 20 دقيقة، لكن المرة التانية ما كنتش مغطية الطاجن. عايزه اقول لكم حقيقي طاجن مفيش في جماله. الخضار نفسه هتاكلوه قبل الكفته، وينفع جدا للي عاملين دايت، هيكون حلو قوي. تقدموه بقى جنب شويه رز بالشعريه، جنب رز حبه وحبه، في كل احواله قمر. وبس كده. يا ريت بقى لو كملتم معايا الفيديو لحد هنا، فما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في قناتي لو حابين تشوفوا فيديوهاتي مره تانية. اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.